السلام عليكم متابعين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما مزيانين بخيرين هانيين كما قالت مراد الاخ. نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم اليوم لا ما خصني والو، شكرا. المهم كما كتشوفوا الحبايب، اليوم جات عندي ماما وجات عندي اختي ايمان، مرحبا بهم. ومراد الاخ طبعا كون ما جاوش كاع ما تجي. صراحة لا انا ما جيتش، كانت هربانه، كانت خارجه. وانا ما فخباريش طالعين، والله ما فخباري طالعين. مريم انا قلت لك هي الشنطة صافي داريه واخا فيها خير. والله الا الاخوان انا جبرتوني لبست عليا، قال لي محمد يلا نخرجوا نعملوا شي passion. السيدة كتمشى الرومانسية. شنو هي؟ قلت نكونوا مع بعضياتنا ونقول لكم ياك والله زعما كان ما كانوش عزازين عليا ما غنقدرش صراحة والله العظيم. خرج دائما كنخرج، ندخل دائما كندخلوا. والله الا غير محمد قال لي زعما يلا نعملوا شي نخرجوا انا وياك بركة من الخدمة الصراحة، اقسم بالله عييت حق الله الحبيب. نتوما عارفين العيال الدار. الصحة يا اختي، هادشي مزيان. يا الله يعطيك الصحة حنان، يعطيك الصحة اختي. شوية قضي وعدي الله يرحم والديك. ايوا صافي هذا ما كان المتابعين ديالنا. وانا ماجا كنعيط لحنونه، حنونه كنجبر عكوستي وايمان لوستي، مرحبا بهم والف مرحبا. قلت لها عرفتي شنو، الا طلق شي فيديو للمتابعين ديالنا يشوفونا وما بقاوش غير غابرين غابرين قبلوا علينا. هذا ما كان الاخوان. صافي جبرتو هنايا حنونه مقيده ما شاء الله. قلت لها علاش ما قلتي بعدا ولا سخونة؟ لا شوية. قلت لها علاش ما قلتيهاش؟ شنو هذا طالع؟ ايوا صافي يلا اختي عطيني طق طق طق. يلا اختي ناس مقيدين اختي موجدين وداك الشيء. انا ما عنديش مع هادشي حنان، انا ما عنديش، عندي مع داكشي direct. مزيانه الريحة العايله. شحال شريتيها؟ 2500. شبر شبر كتحمر والله الا مزيانه. هيدا الحرشه البيتزا كتحمر. عندي قلب هذه ديتها مع السلوى. الناس ما كدير اختي وجدوا الكيكات. الكيكات زوينة اختي. ايوا صافي شوف والله الانسان ماشي ضروري يكلف على راسو. الحمد لله ماماك واختك الحمد لله اللي كتب الله الواحد ينزلو وصافي. هذا ما كان والله الا ماشي الانسان ضروري الا تجمع خصو يوجد وهذا. هايداك الدار فاطمة الزهراء ياك وضروري خصنا خمسة كتمونتي بدوق معنا اخوتي. ما كنعرفش الا من المونتاج بالدقوق. والله الا كيجيني المونتاج هايدا كيجيني ساهل اكثر ملي كنكون كنصور. شحال من فيديو كنبغي نعملو هايدا كنسمع كلشي كيعجبني سبحان الله حق ربي كيجيني ساهل. لا يا اختي بنادم هو الطبيعة ديالو كيما الهضرة كيما تقالت خصها تكون. بعمراني والله الا كنكون فيا نايضه كنكون هكا، ولا بعمراني كيكون سعيد ناعس كنكون كنصور بكري. وانت على حساب سعيد هذيك هي الحق. انا لا كيعجبني سبحان الله نطلق الفيديو ونبقى نتهاود نهضر كيما عرفت والله الا. ايوا هاد ما كان متابعين. وكريمه مسكينه دعيو معاها بالشفاء مهلوكه والله العظيم. عيطت لا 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 قالت لها يلا طلعنا عند حنان غادي نطلعوا، قالت لها والو ماما مهلوكه قسما بالله. ما عرفتي شي سعيد قال لي عيط من كريمة كنا نطلع. قلت كريمة هي خصها تمشي عندها والله الا. نعمل جوج دباغرين ولا غير تبيسال؟ صافي لا تنجيب لك هذا باش غنعمل فيه اختي. عرفتي عامله واحد البيتزا اليوم عتبقاو تموتوا عليا بالضحك الحق والله وضحكتوا عليا. شوف المتابعين ديالنا كاع ما كيضحكوا علينا اختي. اللي كتب الله غادي ننزلوه كما جات وكما كانت. ايوا السلاك دابا شنو غنقول لكم؟ ويا لا لا والله العظيم ماشي دائما حق الله. وهي بعض المرات تعمل الحاجة كتحمق ونهار اللي تقول هاد الحاجة غادي نعدلها نهبطها والله لا كانت لك ماشي تخرج عوجه. انا عامله بيتزا دراويش بالقرعة. لا ماشي القرعة، ما عنديش فنجان. ايوا اختي كنقلتو لك عندي والله الا عندي يا صاحبتي. كاع نزل فاطمة الزهراء شفتو خوتي اللي عنده الضيق، شفتوا اللي عنده الضيق لا يضيق على مسلمها الحمد لله تواسع حاله. نزلها فوق بطانه على هنايا القلب ضيق. توحفنينيش في ماجي. قولوا سلام عبد الرحمن، قولوا سلام، قولوا سلام. ماما عطيني شرا نشوف هاد البيتزا واخا ندوق. ويلي دوق بصح كتشوار معايا. ويلي انا واخا والله الا مزيونه حنان. علاش قلتي خايبة؟ ماما ندوق. تنلي تنلي ماما. والله الا فينا. شوف في الدار ديالك اقضي باش ما عطا الله. انا خوتي كنقضي بلي عندي في الدار. انا ساعة ساعة كنتشهى بيتزا ما عندي والو، كنوض الخبزة د المقله كنفتحها على جوج، كندهنها بصوليس الا كان التون الزيتون. هذيك هذيك النهار انا وسعيد كتجي كتحمق كتجي فنه. يا سلام يا سلام. صافي ياك راه اللي قطعها حنا نقطعوا هذا وهادي في خاطركم البنات. شكون هذيك اللي كتقولها؟ واحد العائلة صغيرة في تيك توك. كتسمع مريم كتقولها. مريم بلا هي بها والله الا. بسم الله. ايوا الحبايب هذا ما كان، كنتمنى من الله تقبلوا علينا والوالدة والاخت ومرض الاخ يقبلوا علينا حتى هما. المهم حنايا خوتي مسكينه حنان، حنا غير ولاد الشعب. كتهضر من نيتها. حرشه كيف جات فاطمة زهراء؟ وتندوق غنكذبوا على المتتبعين. قولي مزيونه زاولي المتتبعين. دابا قولي مزيونه كتحمق الوسي. منين واقفوا تصاور ديك الساعة قولي هذيك الحرشه اللي كيعملوا. انا كانت ساعة محمد كنقول لها خايبة. واحد النهار كنت كنطيب عملت شي حاجة قال لي وعنكذب عليهم ما جاتكش مزيونه ولا. نقول له بعدا غير التصوير ما تحشمنيش. والله في التصوير انا عندي عادي قسمين بالله، زعما ماشي بدون مجاملة. الحاجة عاوتاني كتكون مزيونه كتكون، الحاجة ملي كتجي ماشي كلشي عادي دائما. والله الا مرة وكيفاش هي الحاجة كتعملها دائما، ونهار اللي كتبغي تقول عاد جيني مزيونه. وإلا توحشنا شي زردات الشتايا المتابعين ديالنا. حق الله الحبيب كنقول يا ربي وترحمنا. انا بعدا خصني تاع الشتا غير باش نجلس في الدار ونعمل شي طنجره ديال الحريره. حق الله الحب ونعجن شي قصعه ديال الغايب. هادشي هنايا ما شاء الله. اما شي الفيران واحد الفرد خايب. عبد الرحمن كيحبوا دابا ما عندك خايف سرقني. يلا ايوا المهم حبايب ها نتوما معنا. هاكا مريم هاكا عمتو هاك سير عم ماما. خليهم لسه هنايا ولا كنزلتو في البيت هادي في خاطركم المتابعين ديالنا. هداك هادي قلت لها الايمان. قلت لها ملي كنكون بوحديتي كنعدل اتاي فاطمة الزهراء كيجيك واعر. انا اتاي كيعجبني. ملي كيكون معايا شي واحد اتاي كيجيني زين. سبحان الله. انا بدي اتاي ديالي ما كيعجبنيش. الكذب على ربي حرام. ما عنديش مع اتاي ديالي كيبان لي مزيان. يا مشحر ما عندي ديما والو. يا مكشكش مراغوي مراغوي. كشكش كيكون مزيان. لا كان مسكين مصبن صار مني عفوا ماشي تنتم. هذا ما كان قبلوا علينا الصحة والراحة. نهز انا هذا الطبيسل هذا، ها هو هذا البغرير في خاطر هادي. يا بنات هكا مريم عدل له مطعيتها ماما. جيبوها فين هنا نزل هنايا غير بشوية. رد عليك بنتي. واجي نوريو المتابعين ديالنا. الله يعاون المعلم. المهم سعيد مسكين خدام هنايا كيسبسف على الحالة. خلي لدابا ما كيبانش بزاف. تنغدا وتشارك معكم حنان شنو عمل سعيد هنايا. ربي يعاون. شوفوا على هدوء وعلى سكينة. غير هذا الهدوء هذا بارك الاخوان والله العظيم. الحمد لله يا ربي اللي ردوها منطقة خضراء. اما هي كراها كتهور بعباد الله. الحمد لله. فين مشى محمد؟ يا لا لا الطنابر ها هي. غيكون طلع غير الدار وصافي. ميمكنش الا مسكنا تجي بيدها خميشه حليبات. ما مشات كدير الحليبات. والله الا. ها انتم هي مسكينه جات هذه المغربية الباهيه. لهنا يحطيها علينا وصافي مسكينه. ربي يخلي لك ديالك. امين يا ربي الحبيب امين. المتابعين الله يخلي لهم ديالهم واللي ما عندهمش مساكن الله يرحمهم ويدخل عليهم الرحمة والمغفرة. امين. الله يفرح كل واحد يا ربي. يا ربي امين. مريم خاكا ماما عندي في الدار. كيعجبني مزيون. ها راه لي اختي السواك. منين جبتيه؟ دابا هي هنايا عندي وحده ومنين نجي من عندك ساعة. زولت من الكركاع كليتو. ياك لالا خصك تعطيها لنا بالكركاع. نشوف شنو هادي السواك ياك كتقطع منه غير طريفه لالا وتعدلو. هذا مزيون على السواك. ياك. ياه كيباري اللحمة صراحة والله الا. شنو غسلتي ديالي؟ افنينس افنينس. يلا الاخوان هنايا غادي نخليكم باش نجلسوا نعملوا واحد الجلسة مع العائلة. المهم الا كملنا معكم ان شاء الله يا ربي، ما كملناش معكم شكرا، الله يحفظكم وصافي. نقولوا لهم السلامة حنونه. ويا عبد الرحمن شنو غسو عمتا؟ جهد عميتا شنو؟ جهد صافي جا شبك.